العلاج الطبيعي الثاني للسعال والكحة المصاحبة للبرد هو الزنجبيل. يقول خبراء التغذية والأطباء بأن تناول التوابل خصوصا منها الحارة والنفاثة مثل الزنجبيل والقرفة واليانسون والكركم كلها تساعد في تحسين صحة الجهاز التنفسي. يمكنك استخدام الزنجبيل كشاي بإضافته إلى الماء الساخن مباشرة، كما يمكن استنشاقه كبخار للمساعدة في فتح رئتيك وتسهيل خروج الإفرازات والبلغم المسببة للسعال. وفقا لإحدى الدراسات البحثية التي نشرتها المجلة الأمريكية لخلايا الجهاز التنفسي والبيولوجيا الجزيئية، وفقا لهذه الدراسة فقد ساعد وضع الزنجبيل المنقى في البخاخات الخاصة بمرضى الربو والتهابات الشعب الهوائية المزمن على استرخاء تلك الشعب الهوائية، وبالتالي تخفيف السعال، وخاصة السعال الجاف والمرتبط عادة بالربو.